معلومات مهمة بتوصل الناس للباب المخفي في السجن الأحمر في صيدنايا. بتمنى من الجميع تشاركوا هذا المقطع ليوصل للناس اللي عم تشتغل في صيدنايا من شان ننقذ الأرواح. الابواب السرية اللي تحت والطوابق السفليه اللي موجودة فيها المعتقلين، هي الطوابق ما بتنفتح بالهد يا شباب، يا شباب هي الطوابق بتنفتح بابواب سرية. انتوا السجن كله معكم، انا راح ارسم لكم مخطط السجن بشكل انا اعرفه. انا ضليت هنيك فترة طويلة بسجن صيدنايا بفترة 2014، وبعرفه للسجن لانه نزلوني كثير لتحت وطلعوني لفوق على المهاجع الفوقانيه. يا شباب التحفير والهد اللي عم يصير ما بيوصلكم لنتيجة، لانه هن في بواب سرية بيسحبوا منها الاموات وبيدخلوا منها الاكل. باب الدخول لسجن صيدنايا غير باب الخروج. ما بين السجن الاحمر، تصور بس هون، ما بين السجن الاحمر يلي هن انا كنت ببي السجن الاحمر الكل بيعرفه هلا، وهو عبارة عن